والآن كلمة المتحدث الرئيس سماحة الشيخ محمد تقي عثماني رئيس المجلس الشرعي لأيوفي عضو مجمع الفقه الإسلامي الدولي ورئيس جامعة دار العلوم كراتشي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فمعالي الشيخ إبراهيم بن خليفة آل خليفة ومعالي الدكتور محمد عبد الكبير أحمد ومعالي الأستاذ فيروز شريف زادة، معالي الدكتور محمد عمر باناجة، وسعادة الأستاذ عمر مصطفى الأنصاري، حفظكم الله تعالى ورعاكم وأيدكم بنصره العزيز. الإخوة المسلمون العلماء أصحاب الفضيلة والسعادة والسماحة، أحييكم بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه ليسرني أن نفتتح اليوم المؤتمر الثالث والعشرين من مؤتمرات أيوفي للهيئات الشرعية، والله سبحانه وتعالى نشكر أن منظمة الأيوفي التي كانت في بداية عمرها منظمة لموضوع المحاسبة والمراجعة المالية للمؤسسات الإسلامية، ولكنها بفضل الله سبحانه وتعالى بقيادة رشيدة من معالي الشيخ إبراهيم حفظه الله تعالى، أصبحت الآن أكبر مرجع للصيرفة الإسلامية في العالم الإسلامي كله، بل خارج العالم الإسلامي أيضا. وإن هذه المؤسسة قد أدت دورا كبيرا في إصدار معايير ليس للمراجعة المالية فقط، بل المعايير الشرعية ومعايير الحوكمة، مما جعل هذه المنظمة الأيوفي أكبر مرجع للمصارف الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها. قد ارتقت الصيرفة الإسلامية بما كنا لا نقدر، حتى تجاوزت العالم الإسلامي، والآن تحدث هناك مصارف إسلامية في كثير من البلاد غير المسلمة، والحمد لله سبحانه. ولكن هذه المصارف الإسلامية بعد مرور 50 عاما منذ صدور أول بنك الإسلامي، الآن انتشرت في العالم الإسلامي كله. ولكن هذه المصارف تحتاج إلى معرفة أحكام الشريعة الإسلامية في جميع مجالات عملها، وكان لابد أن يكون هناك مرجع أساسي للفصل بين الخلافات الاجتهادية. وإن الله سبحانه وتعالى قيض هذه المنظمة الأيوفي بفضل الله سبحانه وتعالى أن تكون هي المرجع، وقد اختيرت معايير
المعايير المعدة من قبل الأيوفي معتمدا عليها في كثير من البلاد الإسلامية، وقد اعتمدتها البنوك المركزية في عدة بلاد إسلامية. فالحمد لله سبحانه. وإن هذا المؤتمر الذي يعقده الأيوفي كل سنة للهيئات الشرعية، لأن الهيئات الشرعية هي في الواقع هي العامل الرئيس في أعمال المصارف الإسلامية. لا يمكن أن نتصور مصرفا إسلاميا إلا بأن تكون هناك هيئة شرعية تراقب أعمالها وترشد عملياتها، وإن هذا هو الواجب الموكول إلى الهيئات الشرعية في المصارف الإسلامية جمعاء. ولكن هذه الهيئات عليها مسؤولية كبيرة. المسؤولية الكبيرة هي أن تكون تصدر قرارات تتفق مع الشريعة الإسلامية في جانب، وأن تكون عملية في جانب آخر. وهذا الأمر يحتاج إلى الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى، ويحتاج إلى أن نجتمع في مكان واحد لنفكر وننظر في المسائل التي تتعرض لها المصارف الإسلامية. فإن هذا المؤتمر بفضل الله سبحانه وتعالى يعقد كل سنة، وتناقش فيه المسائل التي هي أصبحت المصارف الإسلامية تحتاج إليها. فنحن في هذا المؤتمر نناقش هذه المسائل، وبفضل الله سبحانه وتعالى نخرج بقرارات متفق عليها أو متفق عليها بالأكثرية، وإن هذه القرارات ترشد السبيل أمام الهيئات الشرعية. وهنا لا أريد أن أطيل، ولكن إنما أذكر نفسي وأذكركم بواسطتي أن المسؤولية التي تحملتها المصارف الإسلامية مسؤولية كبيرة، ونحن مسؤولون أمام الله سبحانه وتعالى، ونحن على خطر عظيم. فإن الله سبحانه وتعالى قد جعلنا نفتي في الأمور الشائكة، ونحن نيسر الأمور في جانب ونقيدها بالأحكام الشرعية في جانب آخر. فهذه مسؤولية كبيرة. وإن كما سمعنا قبل قليل من آيات القرآن الكريم: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فلا بد لكل عضو من أعضاء الهيئات الشرعية أن يعترف بهذه المسؤولية الكبرى التي وقعت على عاتقه. ونحن مسؤولون أمام الله، فقبل كل شيء نحتاج أن نرجع إلى الله سبحانه وتعالى ونسأله التوفيق. وقد سئل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى مرة أنه كلما سئل عن مسألة كان يتوقف وقفة قصيرة ثم يجيب، فسئل لماذا تتوقف وقفة قليلة قبل أن تجيب؟ قال: إني أعرض نفسي على الجنة والنار، أعرض نفسي على أن ما أقوله في الجواب يهديني إلى الجنة أو يهديني إلى النار، ثم أجيب بعد اعتقاد هذه المسؤولية. فينبغي لنا كأعضاء للهيئات الشرعية أن نشعر بهذه المسؤولية العظيمة. وهذه أول نقطة أريد أن أنبه نفسي وأنبه بواسطة جميع أخواننا وأخواتنا الذين
يعملون في الصيرفة الإسلامية. والنقطة الثانية أن الصيرفة الإسلامية ليست في الحقيقة هو أن ندبر بعض العمليات من عملية تقليدية إلى عملية إسلامية، ولكن لها مقاصد عظيمة. فهذه الصيرفة الإسلامية ليست لأن تجمد على بعض العمليات التي قد حولناها من الغير الشرعية إلى الشرعية، وإنما ينبغي لنا أن نتخذ مقاصد الاقتصاد الإسلامي بين أعيننا، وما فعلناه حتى الآن لا يجب أن نتوقف عليه، ولا يجوز أن نتوقف عليه، بل ينبغي أن يكون أمامنا مستقبل أوسع هو الذي يهدينا إلى إنجاز المقاصد الشرعية التي أشار إليها الله سبحانه وتعالى بقوله جل وعلا: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. فينبغي الآن المصارف سواء كانت إسلامية أو غير إسلامية إنها تعمل لصالح فئة مخصوصة من الأثرياء، أما العامة فإنهم يعني بمبعد ومنعا عن أعمال المصرفية الإسلامية وغير الإسلامية. فينبغي أن نتدرج إلى هذا المقصد الجليل الذي يهدف إليه الاقتصاد الإسلامي وتوزيع الثروة فيما بين البشر بعدل وإنصاف مع الآخرين. وهذه النقطة ينبغي أن نكون أمام أعيننا في جميع تصرفاتنا، وأن لا نقف على حد بل نسعى إلى مستقبل أوسع إن شاء الله. وهذه هاتان نقطتان كنت أريد أن أنبه بها نفسي، ثم أنبه بها إخواني الذين يعملون في الهيئات الشرعية. وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا لنحدث كيانا اقتصاديا شرعيا يهدف إلى ما ذكره الله سبحانه وتعالى بقوله: كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. والله سبحانه وتعالى أسأل التوفيق للأيوفي ولجميع الحياة الشرعية التي تعمل في البلاد المختلفة، وقد اجتمع أعضاؤها الآن بفضل الله سبحانه، فنريد أن نؤكد عزمنا بذلك، والله سبحانه وتعالى هو الموفق والمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.